نعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له فلا مضل له ومن يذله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي ارسله وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد فقد قال الله تعالى في شان حبيبه ومحبوبه ومعشوقه مبدلا واميرا ان الله وملائكته يصلون على النبي